اهلا وسهلا كبيدات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى يا ربي نتوما كتشوفوا هذا الفيديو تكونوا بصحة جيدة واحسن الاحوال، واهم حاجة بنات هي الصحة. اليوم بنات جيت نشارك معكم هذا الفيديو بما ان اختي عتجي الله يجيبها على خير، هي والرجله وبنا، واول مرة عتجيبنا قلنا علاش لا ما نستقبلوها شي استقبال مزيون وشي حاجة مزيونه يعني نفرحوا بها. وقلت علاش لا ما نشاركش معكم الفيديو. كما كتشوفوا البنات عملنا داكشي بسيط، شرينا لا الكاديوات وداكشي، المهم داكشي البنات ما كتقالش. وبنات وحاجه وحده اخرى، راه الخاوه حدا الدنيا البنات، اللي عندها شي اختها تهلا فيها ولا شي خاها تهلا ببعضياتكم، راه كلشي فايت. سمحوا لي بنات، هنايا وجدنا الحليب والتمر وخرجنا للزنقه نستناوها. المهم داكشي بسيط على بحال كيقولوا المصريين على قد الحال. اهم حاجة استقبلناها وفرحنا بها هي وبنا، والحمد لله على سلامتها وربي يخليها لنا، واللي عنده شي خوتو ربي يخليها لهم. والخاوه بنات بحال كنقول لكم حد الدنيا. وهانتوما معايا بنات، شكرا بزاف لكم اللي كتسقسيو فيا واللي كيقولوا لي زكي رجع القناة ديالك وخدم فيها. الصراحة معنا الاصدقاء ولا العظيم، ماشي بحال شي الناس يعني غير مصالح. صراحة بنات والله الا كيعرفوني ما عندهم قناة وتما حتى حاجة، يعني كيقولوا لك زكي رجع وخدم ما تعكسش وما زعما دائما نزل فيديو باش تطلع قناة. ولكن البنات والله ما عرفتش شنو كيوقع لي انا دائما هيدا، يعني كنحاول مع الوليدات والله ما كنقدر نزيد نكمل. كنقول صافي دابا اليوم غنبدا ما نبقاش نوقف الفيديوهات، ولكن دائما كيوقع لي نفس الغلط، دائما كنوقف. كتكون قناتي بدات كتطلع، من بعد عاود كتبدا تنزل حيت بسبب الاهمال. نتوما كتشوفوا البنات هنا فرقنا الحليب والتمر، يعني داكشي بسيط، داكشي معروف، العادات التقاليد المغاربة ديالنا. وتلقيناها بدقة مراكشيه. انا غنخلي دابا معكم الاجواء الدقة مراكشيه نشطو شويش. صراحة بنات والله العظيم عندي عده فيديوهات كنصورهم، ولكن المشكلة عندي في المونتاج ما كنعرفش علاش كنعجز نهائيا على المونتاج. هانتوما معايا، واللي وصلت هنا ما تنساش تعمل لي like. One.